قاففتي مكة رسول صلى الله عليه وسلم عفى عن مكة كلها إلا 6 أمة مكة والربي يرى إسارئ قوتمت ديفما قريفي نما جهملئ إرافوري في دبرتي لما نموت جهان كان كيسا ابن خطل نمتوكو نمني كن إسلام ما فدته إيغسي صحابتي چتوكو ظلمين أجيسي ثم عاد إلى مكة وارتد إيغسي مكة ديبئي إسلام ما كيسا به وللو ولتك إنديسي نبين الربسو تسيني ثم اشترى جاريتين تغنيان دبرتي لما تويلستي نبين الربسيتو بتتي قاففتي مكة ابن خطلين كن چرقي كابا جلت لوكتي نمني وهي نبيت لفي ابن خطلين كن چرقي كابا جل جرجدهمي فقال اقتلوه أجيسا جد النبي محمد صلى الله عليه وسلم بعد الأخطاء لا تغفر دوغوري غارين ديفما أرغتو yeroo baay'ee dhiifama gochuun gaariidha. Garuu yakkoonni muraasni hammeenyaa fi miidhaa guddaa waan qabaniif adabbii argatuu barbaada.